Bonsoir. عن جديد بدي ارحب بكل اللي عم بيتابعونا هلا من خلال شاشتي LBCI وال LDC. صار وقت اليومية، اليومية هي لعبة بتقدم لكم إياها La Libanaise des Jeux، غير اللوتو وغير زيت، طبعا في عندكم فرصة ربح، كل يوم فيكم تكسوا اليومية وكل يوم فيكم تربحوا مبالغ عديدة بين ال 35000 وصولا لل 120000، شرط بس مليون. إنه تكسوا 120 مليون. 120 مليون. تضيع بالارقام بين اللوتو وزيد واليوميه. اذا بين 35000 ليرة وصولا لل 120 مليون ليرة، شرط بس انه تكسوا اليومية بكل مراكز La Libanaise des Jeux. قبل ما نبلش بسحوباتنا بدي رحب عن جديد بعضو لجنة الرقابة ومندوبه وزارة المالية مدام تريز مسلم، اهلا وسهلا فيك. حضرتك رح بتراقبي هلا اليومية. خلينا نبلش مع اليومية 3. إذا شو هن طبعات اليومية 3 لليلة؟ أول طابة بتحمل رقم 8. من بعد 5. وتالي طابة رقم 3. إذا 8 5 3. إذا حدا متكس هيدا ال série وطلب إنه يكونوا بالدور، القيمة يلي دفعها بيضربها ب 400 مرة ليعرف قد ايه ربحان، وإذا حدا متكس هول الأرقام طلب إنه يكونوا حيلا، يعني مش ضروري يكونوا ورا بعضهم، القيمة يلي دفعها بيضربها ب 70 مرة ليعرف قد ايه ربحان. هلا أنا وأنتم بننتقل لتاني سحب لشبكة اليومية 4. يومية 4 يعني 4 أرقام أو 4 طبات بينزلوا بهاللحظات. طبعا الأشخاص اللي بيكونوا متكسين شبكة اليومية 4 هن يلي بينطروا طباتهم. 6 أول رقم، من بعدها 9، 1، و0. 6 9 1 0. هيدا هو série يومية 4 لليلة. إذا حدا ثاقبت ومتكس هول الأرقام طلب إنه يكونوا بالدور، القيمة يلي دفعها بيضربها ب 4000 مرة. وقتا نقول القيمة يعني باليومية بتكون يا إما 500، 1000، 1005، 2000، 2005 أو maximum 3000 ليرة، حسب أنتم قد إيه قررتوا تدفعوا. بالدور بتضربوا باليومية 4 المبلغ يلي دفعتوه ب 4000 مرة، وبالحيلا باليومية 4 بتضربوا القيمة يلي دفعتوها ب 150 مرة لتعرفوا قد إيه بتربحوا معنا. هلا بننتقل أنا وياكم لآخر سحب لشبكة اليومية 5. 8 أول طابة، 2 من بعدها، 4، 5، وآخر طابة رقمها 6. 8 2 4 5 6، ولا طابة بتشبه الثانية. بس أكيد ممكن كتير يكون في ناس متكسينهم هول الأرقام طلبوا إنه يكونوا بالدور، القيمة يلي دفعوها بيضربوها ب 40000 مرة ليعرفوا قد إيه بيربحوا. وإذا في حدا متكس هول الأرقام طلب إنه يكونوا حيلا، القيمة يلي دفعوها بيضربوها ب 350 مرة ليعرفوا قد إيه بيربحوا معنا. خلصوا سحوباتنا لليلة، هلا بنرجع لعندك مدام سلم، لو سمحتي تذكرينا بالأرقام الرابحة، تفضلي. سحب يومية لليوم الخميس 6/7/2017، رقم السحب 373، الأرقام الرابحة يومية 3 8 5 3، يومية 4 6 9 1 0، ويومية 5 8 2 4 5 6. شكرا لك مدام سلم. طبعا انا برجع بشوفك من الله راد نهار الاثنين. لكل الاشخاص يلي ربحوا معنا بسحب الليلة بنقول لهم مبروك، لكل الاشخاص يلي ما زبطت معهم بنقول لهم بسيطة خيره بغيرها. انا بشوفكم ان الله راد بكره باليوميه. bye bye. من 60 سنة ولدت الليالي اللبنانية بمهرجانات بعلبك الدولية ومع أكبر أعمال فنية وصارت تراثنا، وبعيدها بدنا نعيدها بأصوات شبابنا رامي عياش، ألين لحود وبريجيت ياغي. إرادتك ومثابرتك، أحلامك وإيمانك، إمكانياتك وعطاؤك، أسلوبك وآمالك، تصميمك وأفكارك.